السلام عليكم يا الحباب، مرحبا بكم في قناتي، قناة يوميات نينا. اليوم جبتكم معايا l'hôtel فردي ليلي، هاد l'hôtel اللي راه جاي في بن عكنون. Donc اليوم كنت حضرت، يعني كانت صحت لي la chance وحضرت الافتتاح تاع مطعم هشام كوك كما راكم تشوفوا. Donc اليوم le 9 مارس 2024 كان دار la pré-ouverture تاع le restaurant هشام كوك، donc او le nouveau brand تاعو كما راكم تعرفوا هشام كوك Resto and Grill. Donc كنت يعني تلقيت دعوة من عند حبيبتي سلطانة دي زد، رحت معاها اليوم la pré-ouverture. دار bon l'ouverture normalement راح تكون aura lieu le premier jour تاع le mois de رمضان، mais اليوم كان دار la pré-ouverture تاع le restaurant، كان عارض غير les proches، la famille، يعني les gens اللي يخدموا معاه، les collaborateurs ديالو، les quelques influenceurs. يعني كانت vraiment les invitations كانوا vraiment limitées، وكانوا غير les gens les proches ليه واللي يعني القائمين على هذا العمل كيما نقولوا. لهنا كنا طالعين في l'ascenseur، شوفوا هذيك la vue panoramique ما شاء الله. كانوا دايرين يعني حاجة اللي عجبتني، كون ما تدخلوش l'hôtel باش تطلعوا عنده le restaurant، عنده الدخلة تاع le restaurant وحدها، تروحوا directement l'ascenseur اللي طلعكم. Le restaurant راه جاي في le 15 étage. شوفوا الله يبارك هذيك la vue panoramique، يعني تتوضروا vraiment، تتوضروا تروحوا بعيد بزاف. عجبتني la vue، même le restaurant فيه يعني واحد la vue هايلة بزاف. Donc هاد الافتتاح راح ندير لكم deux vidéos. La première partie راح تكون كيما راكم تشوفوا الدخلة تاع ال restaurant، يعني الدخلة تاع le restaurant راح تكون فيها les tables كيفاش كانوا مدريسيين، كيفاش قعدوا les invités، كيفاش اورغانيزاو الحالة. Donc après راح تشوفوا après la deuxième vidéo راح ندير لكم فيها واش حطونا كامل في العشاء، comme entrée، plat de résistance، comme تانيت comme dessert. Donc كيما راكم تشوفوا les tables كانوا كامل très très bien dressées، و يعني بزاف عجبتني هاد l'idée تاع la fleur في la table، يعني ما شاء الله. Donc شوفوا la vue هذيك بزاف هايلة. Normalement le restaurant راه فيه étage هذا اللي فيه les tables وكذا يديروا فيه الفطور والعشاء، وكاين un deuxième étage يديروا فيه les événements، مخلينو les événements، وكي يكون بزاف الغاشي يديروا فيه، يطلعوا له الغاشي normal. وكاينه une petite terrasse هكا، espace، c'est un espace pour les fumeurs وكذا. Donc شوفوا هذيك la vue بزاف هايلة، كانوا كاينين les tables قلت لكم ما شاء الله، وكامل عندهم vue هايلة. Donc شوفوا يعني الحالة magnifique، la propreté بزاف نقية الحالة، le service كان vraiment يعني professionnel، عنده des gens يخدموا معاه vraiment professionnels، à l'écoute. Le service كان vraiment rapide، كان يعني très rapide ما شاء الله. يعني جوزنا une soirée magnifique. Donc ما نكذبش عليكم، la première fois اللي نروح لل restaurant اللي ما فيهش، c'est-à-dire ما فيهش une animation ولا، بصح يعني ما كرهتش، vraiment ما كرهتش. قصرنا، ضحكنا، جازت الحالة ما شاء الله. Même هو يدور على les tables يرحب بضيافه، يعني ما شاء الله عليه. والحاجة اللي كامل تعرفوها في هشام كوك، هو انسان متواضع، يعني ما يتكبرش، وقام بضيافه وقام بينا، فرح بينا وحنا تاني تفرحنا به. من هذا المنبر نقول له الف الف مبروك، والعقوبة ان شاء الله ما اكثر، العقوبة ال brand يعني يكون في chaque ولاية دير brand، و pourquoi pas دير des brands في des endroits ولا des restos internationaux. Donc pourquoi pas. Alors ربي يفتح عليك ان شاء الله اكثر واكثر، والف الف مبروك، وان شاء الله عتبة مربوحه عليك. قلت لكم هاد la vidéo الاولى راح ندير لكم، درت لكم فيها غير les tables كيفاش كانوا bien dressées، la décoration، le concept à peu près تاع le restaurant. Donc c'est un restaurant gastronomique 100% كيما راكم تشوفوا. La deuxième vidéo راح تشوفوا فيها tout ce qui est قلت لكم entrée، plat de résistance، tout ce qui est dessert et tous les jus pressés اللي حطوهم منا. Donc la vidéo تاعنا يا الحباب راهي لحقت للنهاية تاعها، نقول لكم تهلاو في رواحكم وسلام.